فجأة الجاي تلعب على همسكين وتقول هالمزرعة لنا؟ إيه لنا، غصب على اللي يرضى واللي ما يرضى. لا ما هو على كيفك، هالمزرعة ذي مولودين به جدي وجد جدي وأبوي الله يغفر له. وأنا اشتخر من جدك وجدك وجد جدك الله يغفر له. أنا شاري من جاركم صالح. صالح جارنا ما غيره؟ إيه ما غيره. أنا سائل إن جارنا صالح ويقول أنا لا شفته ولا بعته. وش دار صالح اللي شاري منه؟ سمعت يا عم بالله عليك، هذا حتي عاقل تو يقول انا شاريه من صالح والحين يقول ايش دره صالح اني شارين منه. والله يا ولدي انا لا علي من صالح ولا فلان ولا علان، الارض لك ولا له ولا لي ولا لابليس، خلصوني. لا الارض لا هب لك ولا هب له ولا هب لابليس، انا اللي بعلمك، انت توكل على الله ولا اشوفك هنا ولا قسما بالله لا اجيب لك الشرطه وتشيلك. زين اوريك انا. توكل على الله اقول. الله قال الارض لنا، وانت يا عم أنا معطيك مهل أسبوع وباقي كم يوم، لا أجي إلا أنت شايل عيالك وأغراضك، خلاص هين المزرعة بيجون المهندسين ويخططونه ويضبطونه. لا حول ولا قوة إلا بالله، جايين وبيسرق حلالنا. الله العظيم ناس غريبة.